عليكم. الوغ في هاد لا فيديو غنحاولو ندير لا كوريكسيون ديال تي بي نيميرو 3 سويت اللي الموضوع ديالها هو لي روكيت. الوغ دونك هنا ابليكاسيون 2 la question numéro 1 créer la base de données gestion commerciale de schéma relationnel suivant. Alors هاد la base de données فيها 4 ديال لي طابل 4 طابل طابل ارتيكل هما لي شون ديالها طابل كليون طابل كوموند اي طابل ديتاي دو كوموند. على كما كنقول لكم دائما ملي كنديرو لا كرياسيون ديال لي طابل نردو البال التيب دو شون اي لي بروبريتي. دونك جو بونس هاد العمليه عطينا بزاف ديال الوقت، يعني كنظن انها مفهومه للجميع. alors la même chose créer les relations. Alors après la création des tables كندوزو la deuxième étape اللي هي la création des relations entre les tables. Donc créer les relations possibles entre les tables de base de données. alors باش ندير لا كرياسيون ابري ملي كنسالي لا كرياسيون ديال لي طابل كنمشيو مباشره لا كرياسيون دي ريلاسيون. يعني هنا الو باش نديرها كنكليكي سور اونغلي باز دو دوني او تيب باردون باز دو دوني انsuite ريلاسيون. هما بويسكو انا جاوبت على هاد ليكزارتيس هما لي ريلاسيون اللي عندنا اونتر لي طابل دابا كيبانوا لينا هنا. يعني خص بالنسبه لهاد ليكزارتيس خص يخرج لنا هاد لي ريلاسيون هادو اللي كيبانوا لينا دابا. بمعنى هاد كود ارت خص يكون مع كود ارت هنا ديال الارتيكل هنا كاين في ديتاي كوموند نيميرو د لين باردون هنا نيميرو د كوموند هو مع نيميرو د كوموند كود كليون مع كود كليون. هكا كنكونوا جاوبنا على لا كيسيون نيميرو 2. لا كيسيون نيميرو 3 هي لا سيزي ديال هاد لي دوني، يعني كنعمرو لي طابل. على هنا الطابل الاولى مثلا ديال ارتيكل ها هي ديال كليون ها هي ديال كوموند ها هي اي ديتاي كوموند ها هي. نردو البال راه ديتاي كوموند لي زانفورماسيون اللي عندنا في الطابل ديتاي كوموند ما كنعمروهاش في ديتاي كوموند. هكا ديجا قلناها في لاصال. الوغ نو الوغ انsuite غنمشيو دابا لا كيسيون نيميرو 4 اللي كتهمنا بالدرجه الاولى هي كرياسيون دي روكيت. الوغ بالنسبه لكرياسيون دو روكيت هنا غادي نبدا ب تي اس بي 202. يعني تي اس بي 202 باقي ما بديناش في لي روكيت، دونك غنوريكم دابا الطريقه. يعني الوغ كيفاش غنديروا لي روكيت كنمشي لونغلي كريي ensuite راه من بعد يعني غندير لكم اوديو بوحدو باش يكون فيه شنو هو الدور ديال هاد لي روكيت، يعني باش ما نكثرش في الفيديو على حسب لا طاي ديالو. alors créer ensuite création de requête. مزيان كنجي هنا كنقرا لا كيسيون. alors اشنو مطلوب مني في روكيت 1 trier les clients dans l'ordre croissant de leur nom. يعني هاد لي كليون خصني نرتبهم يكونوا مرتبين اون اوردر الفابيتيك بالنسبه لي نو. alors الحاجه الاولى خصنا نديرو انسيري لا طابل. هنا مثلا عندنا لي كليون، يعني خصنا نمشي لا طابل كليون ها هو كندير لي اجوتي اي فيرمي. ensuite هنا بويسكو قال لي افيشي باردون تريي لي كليون، يعني خصني لي زانفورماسيون كاملين ديال الكليون يبانو هنا. كنكليكي في لو شون لو كود كليون ensuite le nom le prénom l'adresse. يعني غندير هاد العمليه كلها لادغيس حتى نكمل تال شيفر دافير اون كور اي كومول شيفر دافير، يعني نزيدوهم كاملين هنا. ابري كنرجع لا كيسيون اشنو مطلوب مني هنا. يعني هاد لي نو خصني نديرهم اون نوت كرواسون. كنمشي لو شون ديال لو نو هو هذا. الوغ عندي هنا تري يعني غنمشي لهنا لا لين ديال تري، اما نكتب كرواسون ولا نختارها من هنا بحال يعني عندي كرواسون دي كرواسون. دونك هنا عندنا مطلوب منا هنا اون اوردر كرواسون صافي. بمعنى ملي كندير هادشي كنكون جاوبنا على كيسيون الاولى. هذا هو هكا اللي كنديروا لي روكيت. هادو هما لي روكيت يعني فوالا. دونك غندير اونغيستري هنا غنسميها لان عندي روكيت 1 دوبل 01 غير باش تكون مختلفه على الاخرى. يعني كنقصد هنا لا روكيت الاولى. اوكي دابا غنديروا ليكزيكسيون. غندير فيرمي غندير عليها دوبل كليك باش نعرف نشوف ونفيريفي واش داكشي اللي عطات لينا مطابق لداكشي اللي مطلوب منا في السؤال.
دونك دوبل كليك. الوغ قال لنا هنا لوتر كرواسون لو نو، غنمشي لو نو. الا شفنا الاول كيبدا ب ا، الثاني كيبدا ب بي، الثالث الوغ بي او بي او، يعني بي او كتسبق بي او. اي انسويت سي، يعني فعلا راه رتب لينا هاد لي نو اون اوردر كرواسون. الوغ هكا كنكونوا جاوبنا على السؤال الاول. يعني هذه اشاره فقط ل اس بي 202 اللي باقي ما بديناش لي روكيت. الوغ دابا غنتقل لا روكيت نيميرو 2، افيشي لي كليون كي ابيت لا فيل دو سوس. الوغ هنا الروكيت الثانيه غنسد هادي. لا روكيت الثانيه اللي مطلوب مني هما لي كليون، لي زانفورماسيون ديال الكليون كي ابيت لا فيل دو سوس. الوغ غنمشي لا روكيت مود كرياسيون. الوغ هنا كنزيدو لي شون كاملين، et ensuite كنمشي هنا مطلوب مني كي ابيت ا، يعني ادريس. غنمشي لادريس ونكتب فيه فقط سوس، يعني بلا ما ندير هذوك لي كيمي، غاديرهم هو بوحدو. نكتب انا اللي مطلوب مني هو سوس، حيدو خليه هو يزيد داكشي اللي بغا يزيد، وكندير اونغيستري وانسويت فيرمي. هكا كنكونو جاوبنا على لا روكيت الثانيه. هي كتعطينا مثلا بن صلاح مهدي هو اللي كاين في سوس بوحدو. Alors, la requête numéro 3 affiche les clients appartenant à toutes les régions sauf la région de Sus. Alors هنا العكس، يعني عطيني لي كليون اللي كاينين فيما بغاو يكونوا غير ما يكونش ساكن في هاد لافيل ديال سوس، يعني العكس ديال لا روكيت جوج. الوغ هنا عندي جوج طرق باش نجاوب عليها. لا روكيت 3 عندي جوج ديال الطرق، يعني نستعمل الطريقه اللي بغيت. اما كندير inférieur supérieur يعني différent سوس، كنجي هنا كندير inférieur supérieur سوس هيا، ولا دونك هنا راه ندير ليكزيكسيون عطينا الجواب ها هو، يعني ما كاينش شي واحد ادريس عندنا سوس. الوغ ولا روكيت 3 ممكن نكتب هنا با ان سوس. الوغ هنا لي بارونتيز ها هو، وندير ليكزيكسيون غيعطيني ميم ريبونس، يعني عندنا جوج ديال الطرق. غنعاود باش يبانو ليكم. الوغ هنا اما ندير با ان سوس ولا فقط ندير انفيريور سوبيريور سوس. رد البال هنا ملي غندير با ان ندير البارونتيز لي كيما هو نزيدهم بوحدو. دونك با ان سوس ولا ديفيرون دو سوس. دونك هنا يعني غنكتب وحده فيهم، ماشي خصني نكتبهم بجوج، نكتب وحده فيهم، اما هادي اما هادي. هكا كنكونو جاوبنا على لا روكيت نيميرو 3. لا روكيت نيميرو 4 afficher les clients ayant un prénom contenant la lettre I. هنا راه قلت لكم تما اش لا اي لانه صحيناها في الورقه في غير، ولكن من عاود الدوكيومون ما صحيتهاش. دونك هنا اللي عندهم لا لتر اي اون ديرنيير بوزيسيون، ولكن بالنسبه لو برينو. الوغ شنو غندير هنا؟ ندير لا روكيت 4 هنا غنستعمل ايطوال. الوغ هنا بويسكو قال لي افيشي لي كليون، يعني لي زانفورماسيون ديال لي كليون كاملين. انسويت غنجي لهنا بغيت نكتب كوم ايطوال اي. اش كتعني كوم ايطوال اي؟ يعني كتب لي هذاك اللي كيهمني هنا هو الحرف الاخير يكون هو اي، وما كيهمونيش يعني ايطوال يعني كل شيء، يعني كيقبل جميع لي زالفابي اللي يكونوا قبل من اي ما كاين حتى شي اشكال. يعني انا اللي كيهمني اللي بغى يكون قبل من اي يكون لا اشكال، ولكن اخر حرف اللي كيهمني هو اخر حرف خص يكون اي. داكشي اش كنديرو ايطوال اي. الوغ اونطري ها. الوغ نفترضوا انه هنا يكون اشاره باش نهضروا على الحالات الاخرين. نفترضوا انه قلت لك مثلا هاد اي يكون في اي بلاصه، يعني لواحد لو برينون كي كونتيان لا لتر اي، يعني فين ما كانت تكون في الاول ولا الوسط ولا الاخر.
الو كنديرو اطوال قبل وبعد، يعني يكون اي حاجه بغات تكون قبل ولا تكون بعد ما كيهمنيش. لا ميم شوز الا بغيتي مثلا نقول لك كيبدا كيكومونس باغ لا لتر اي، يعني هذاك لو برينون اللي كيبدا باي، الو كندير اي، هاد كندير اطوال، يعني هذاك اطوال كنديرو كنقول ليه يعني كيقبل جميع لي لتر اللي غيجيو من بعد، ما كيهمونيش، اللي كيهمني واش يبدا باي مثلا ولا. الا يبدا باي خصني ندير اي اطوال، الا قلت لي غيسالي باي خصني ندير اطوال اي، الا قلت لي يكون فيه اي فيما بغى يكون الوسط ولا الاول ولا الاخر كندير اطوال اي اطوال. هادو هما ثلاثه الحالات مثلا ديال هنا. الوغ هنا قلنا ديرني بوزيسيون انا دونك كنديرو اطوال اي، وغندير ليكزيكسيون ونشوفو. هو الا رديتو البال دابا لو برينون، شوف هنا فهمي اي à la fin، مهدي اي à la fin، رمزي اي à la fin. واضح؟ نتمنى تكون هذه واضحه بالنسبه للاطوال. الوغ وي روكيت 4 دابا سالينا، نمشيو لروكيت 5. Afficher le nom. Non, faites attention. Afficher le nom et le prénom des clients ayant un chiffre d'affaires en cours égal à 1000. Donc هنا يعني اللي مطلوب مني فقط شنو هو لو نو اي لو برينون وبيان سور هذاك الشيفر دافير اون كور. يعني ما غاديش هنا ما خصنيش انسيغي لي زانفورماسيون كاملين ديال الكليون، ديال كود كليون ادريس تيل انسي دو سويت. لا، قال لي لو نو اي لو برينون اي بيان سور هذاك الشيفر دافير اون كور. الوغ غنمشي لا طابل، لو نو برينون، غنزيد هاد لي شون هذا اون كور بيان سور على طابل كليون، وغنمشي للشيفر دافير اون كور ونكتب فيه 1000 فقط. يعني خص هاد الشيفر دافير، هاد الشيفر دافير هذا يكون كيساوي 1000، وندير ليكزيكسيون. ها هو مثلا رمزي عنده شيفر دافير اون كور هو 1000، يعني كيساوي هنا 1000. الوغ غادي ندوز لا روكيت 6. Afficher le nom et le prénom des clients ayant un chiffre d'affaires en cours compris entre 1000 et 10 000. دونك انا غنعاود نفس العمليه. الوغ مود كرياسيون. هنا عندي جوج ديال الطرق، اما غنكتب هنا اصغر من 1000 و supérieur à 20 000، يعني inférieur à 1000 ou supérieur à 2000، ولا ممكن نفرقهم. مثلا هذا ندير ليكزيكسيون، ها هو عطانا جوج ديال الناس مريم مهدي. دابا غادي نبدل. ممكن طريقه ثانيه نكتب هنا inférieur à 1000 ونستغل هاد او اللي كاينه عندي هنا ونكتب فيه supérieur à 1000، نحيد كاع هاد او هادي اللي جا كاينه عندي هنا، ها هي supérieur à 20 000. دونك هنا inférieur à 1000 ou supérieur à 20 000. غندير ليكزيكسيون خص تعطيني ميم ريزولتا. ها هو. الوغ requête 7. Afficher le nom et le prénom des clients ayant un cumul de chiffre d'affaires inférieur à 1000، يعني هذا الكوميل يكون أصغر من 1000 وأكبر من 20 000. دونك نسد هاد لا روكيت هادي. نو دونك روكيت 8 باردون 7. وي الوغ جو بونس ما جاوبناش على لا 6 كومبري. الوغ انا ديجا درنا 7 وما درناش 6، غنرجع ل 6. هي هادي. Afficher le nom et le prénom des clients ayant un chiffre d'affaires en cours compris entre 1000 et 10 000، يعني هاد الشيفر دافير اون كور سي محصور بين 1000 و 10000. دونك غنمشي مود كرياسيون. ها هو لو نو اي لو برينون ديال الكليون، الشيفر دافير اون كور. هنا كنكتب فيه هنا كومبري، يعني كنكتب اونتر بين 1000 اي 10000. اونتر 1000 اي 10000 كنكتبها في كريتير بالنسبه لو شون ديال اون كور. هذا هو الجواب ديال هاد لا روكيت هادي. كندير ليكزيكسيون. ها هو بين 1000 اونتر 1000 اي 10000، يعني ما كاينش شي حاجه اللي كتفوت 10000 وما كاينش شي حاجه اللي هي اقل من 1000.